رح بيع خاتم زواجي. العمى، شو ضربك الطفر حتى بدك تبيعي خاتم زواجك؟ ليش؟ لاشتري لكم خواتم ذهب لبسكن اياها بحفلة طلاقي. اوف، باعت خاتمها الزواج حتى تلبس المعازيم خواتم ذهب. العمى ما طايقة من ريحتك شي، ما بدها شي من ريحتك، اي شي. يلا عم تبيع. ده بيسوى 10000. 10000 مبلغ حلو والله، بيعملوا لك بيشتروا لك منيح خواتم. ها. حق هيدا الخاتم بدي تعطيني خواتم ذهب لوزعها على الصبايا يلي جايين على حفلة الطلاق. لك شو للصبايا؟ ما في شي للشباب؟ انبسطت اول شي قلتي لنا بدنا نبيعه 10000 دولار، يعني اي شي بنروح على حفلة الطلاق، خاتم فضة، خاتم تنك، اي شي مشي لنا اياها. حبيبي باي باي، مش معايا في الباي. باي باي حبيبي، باي باي، والخاتم باي باي، وال10000 باي باي، وانت الباي باي، راحت عليك يا معتر.